لا حول تعال ولا كإنسان، قوة إلا تعال كنبي، تعال كنبي، بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ألا أيها الموت، ألا الموت الذي لست تاركي، أرحني فقد أفنيت كل خليلي. أراك بصيرا بالذين أحبهم كأنك تسعى خلفهم بدليل يجلس أمير المؤمنين على قبر فاطمة يبل القبر بدموعه لكل اجتماع من خليلين فرقا، لكل اجتماع من خليلين فرقة، وكل الذي دون الفراق قليل. إن افتقادي فاطما بعد أحمد دليل على ألا يدوم خليل، يوجه وجهه جهة قبر رسول الله. يا رسول الله، قل عن صفيتك صبري وصيت لوان اصبري واستهضماني والزمت بيتي. يا رسول الله، ولفاني وذيك الوديعة روعها ولبباني وانا وحيد ولا شفت لمنهم انصر. يا سيد الكون الوديع ما رعوها هجم والدار على البتول وروعها وظلت تدافعهم وبالباب اعصراها كسرت الأضلاع منها وصار ما صار. عاشت عقب فرقاك مهضومة وذليلة من كثر ترويع الرجل صارت عليلة. شحج وشعدد من مصايبها الجليلة، كل ما شفتها الحال قلبي يشتعل نار. ما هو أعظم شيء على قلبك يا علي من مصاب فاطمة؟ قال وأعظم علي يوم بالحجرة لفتني صيح النهب مني فدك وسودني، ظلت تنوح من بجاها ذوبتني. لولا الوصية والقضاء صارت لها أخبار، لولا الوصية والقضاء صارت لها علوم. خليت ببيوت المدينة ينعب البوم، خليت طير الموت
الموت ما بين المليحوم، لكن شبيدي والأمر لله القهار. ويلي سلمت لله وكسر ولاع الوديعة، سلمت لله وكسر ولاع الوديعة، طعن عقب عيناك يا ابو ابراهيم، جاروا علينا وضيقوا بينا الوسيعه، بس غبت عنا الكل علينا تجسر وجع، نفسي على زفراتها محبوسة يا ليتها خرجت مع الزفرات، يا لا خير بعدك في الحياة، وإنما أبكي مخافة أن تطول حياتي. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأوصل اللهم ثواب ما قرأناه وأجر وبركات ما تلوناه من كتابك المنزل على حبيبك المرسل، هدية شاملة وتحفة نازلة إلى روح وضريح النبي المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى والحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء، وإلى أرواح وأضرحة الأئمة النجبة، وإلى أرواح وأضرحة المؤمنين، وإلى روح من اجتمعنا لسببها وعقدنا هذه المجالس في ثوابها. اللهم جاف الأرض عن جنبيها، أصعد بروحها إليك، لقها منك رحمة ورضوانا، انقلها اللهم من ضيق اللحود والقبور إلى سعة الدور والقصور، في طلح منظور وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة، احشرها اللهم في زمرة محمد وآل محمد، واخلف على عقبها في الغابرين، وعندك نحتسبها يا رب العالمين. إلى روحها رحم الله من قرأ الفاتحة.